السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم العاشرة نوميديا الذي يبث عبر قناتكم نوميديا تي في مباشرة. إذا كشفت وزارة التربية الوطنية قائلة أن تلاميذ أقسام الرابعة متوسط والثالثة ثانوي سيتلقون دروسا دعم عبر الأرضيات الرقمية للديوان الوطني للتعليم والتكوين عن بعد. وحسب بيان الوزارة دائما فإنها ستشرع في تفعيل جهاز الدعم المدرسي عبر الانترنت بداية من اليوم لفائدة تلاميذ الرابعة متوسط والثالثة ثانوي، وستكون الدروس من خلال الأرضيات الرقمية دائما للديوان. إذا تعلم عن بعد في ظل كورونا يطال وزارة التربية والتعليم في ظل التوقف المضطرين عنه في الدراسة بسبب هذه الجائحة التي تنتشر يوما بعد يوم في الجزائر وفي كل بقاع العالم. ولإثراء النقاش أرحب بضيفي الكريمين. أبدأ بالسيد صادق الدزيري رئيس الاتحاد الوطني للعمال التربية والتكوين. مرحبا بك سيدي. مرحبا، أهلا وسهلا. شكرا على قبولك الدعوة. كما أتشرف بحضور السيد زبير روينة الناطق الرسمي باسم إكلا. مرحبا بك سيدي، شكرا على قبولك الدعوة في هذا البرنامج. إذا أبدأ بك أستاذ صادق الدزيري. مع التطورات الحاصلة مع هذا الوباء وانتشاره، وزارة التربية والتعليم تقر إجراء التعليم عن بعد لتلاميذ الرابعة متوسط وكذلك الثالثة ثانوي بسبب إذن الامتحانات المهمة مع نهاية السنة. كيف ترون هذه الإجراءات أستاذ صادق؟ شكرا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شكرا على الاستضافة. تحية ليك ولكل المشاهدين الكرام والضيف الكريم أخي وزميلي زبير. والله قبل ذلك نقول كورونا تحتاج منا إلى حيطة وحذر، تحتاج منا في كل مكان أن نوجه نداء لأبقوا في بيوتكم، من دخل بيته فهو آمن. لأن الانتشار اللي تكلمت عنه نحن سببه، وإذا لم ونحن وقوده كالنار في الهشيم، إذا لم نحدها فستأخذنا جميعا. بالنسبة لإجراءات الطوارئ التي سمتها وزارة التربية فيما يتعلق بهذه الجائحة، في الحقيقة نقول ما لا يدرك كله لا يترك جله. هو مهما يكون كان من حيث المبدأ أي طريقة تعليمية لا تستطيع أن تعوض بها الأستاذ لما يكون وجها لوجه أمام تلاميذته. لما يكون أمام تلاميذته يعرف الذي استوعب من الذي لم يستوعب، يعرف من خلال نظراتهم التلاميذ، يعرف من خلال تجاوبهم من استوعب الدرس ومن فهم، ومعرفة التلاميذ هي التي تتركه يوصل هذه المعلومات جيدا. أما الآن طريقة عن بعد يعني نقول شيء أحسن من اللا شيء. نسمي هذا الإجراء أولا من حيث أنه يبقي الصلة بين التلميذ والمدرسة على الأقل، لأنه الآن طالت المدة ولما تمديد ويأتيه التمديد وممكن هذا التمديد لا زال يطول، هناك من يتخوف من القطيعة. نعم. وبالتالي يقع له اضطراب بالنسبة للاستيعاب، ينسى ما درس. أما بهذه الطريقة على الأقل يكون نوع من الربط والأشياء التي يعني أخذوا بها فيه أشياء اللي ممكن تتحقق بنسبة عالية مثلا بالنسبة للدروس التي تلقى في إطار التلفزة الوطنية. هذه ممكن معظم البيوت، لا نقول كل البيوت لأنه فيه بيوت اللي ما عندهمش تلفاز موجود، معظم البيوت فيها يمكن للتلميذ أنه يتبع الدروس عن بعد. أما مسألة الانترنت ومسألة اليوتيوب فهذه مسألة أخرى ليست متاحة لكل التلاميذ. يعني يعني كاين نسبة من التلاميذ ممكن تغطيهم، وكاين نسبة كبيرة هي العكس اللي ممكن ما يقدروش، ما يكونش عندهم خاصة في الأرياف، خاصة المناطق النائية، بالنسبة لمناطق الظل، بالنسبة ل يعني ما نقيسوش غير على العاصمة وعلى المدن الكبرى فقط. نعم، بمعنى مسألة تكافؤ الفرص هنا تذوب. لكن هذا يدخل، لا نستطيع ما دام القضية ليست طوعية، ليست من عندنا فنحن مجبرين، يعني لسنا مخيرين أمام شيء مضطرين منه، ولا نبقى مكتفي الأيدي. نستطيع أن نواكب مع تلاميذنا يبقوا باتصال بالمدرسة عن طريق هذه الدروس، عن طريق تنظيم أنفسهم في البيت لهذه المراجعة تحضيرا للامتحان. هذه كمدخل أولي. بعدين ممكن نتكلموا على سنتحدث عن الصادق الدزيري. أستاذ زبير روينة، العالم يتغير من حولنا
والجائحة أتت على الأخضر واليابس في كامل الكرة الأرضية، لكن ربما هناك دول عندها إمكانيات وعندها أخذت باعا في التعليم عن بعد مقارنة بالجزائر، لكن الجزائر تتبع خطوات وفق إمكانياتها عموما. أستاذ زبير، عندما نتحدث عن الإجراءات كيف ترونها كتنظيم نقابي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لكم على الاستضافة. مرحبا أيضا بالأستاذ. أيضا ضمن صوتي الصوت فيما يخص أننا لازم نلزم بيوتنا جميعا، ننصح بعضنا بأننا نلزم بيوتنا، لأننا قد نكون سببا في وفاة وفي ضياع الأرواح هذه، اللي بالمناسبة ربي يرحمهم ويوسع لهم، وربي يشافي كل هاد المرضى اللي راهم في المستشفيات، وايضا يمد القوه للاطباء تاعنا، اللي هي تحيه من منبركم هذا، تحيه خاصه لكل الاطباء وكل الطاقم التربوي وكل العمال اللي راهم في المقدمه يحاربوا في هذا الفيروس. نقول باللي طبعا تعاطينا مع او واش نقولوه في هذا الظرف يختلف عما نقوله في ظرف اخر، لان هذا ظرف خاص استثنائي. يعني نحن في تجربه اخرى استاذ التعاطي معه نتكلموا احنا بالنسبه لنا وراينا بالنسبه لنا ما لازمش يكون، ما نتعاملوش مع هذا المشكل بنفس الطريقه اللي نتعاملوا معها في ظرف آخر. وبالتالي نقول بأننا طبعا احنا نتكلم على كنظام ولا كمنظومة تربوية ككل، ما راناش مستعدين أو ما عندناش استشراف. ربما الجزائر للأسف الشديد لازم في كل مرة يكون عندها كورونا باش نتذكر بأنه لازم نوجد لمجابهة هذا المجهول هذا. وبالتالي في الدول ربما اللي فاتتنا، الدول هذه ربما عندها آليات أخرى أكثر نجاعة وأكثر فعالية في سواء فيما يخص الدروس وتقديمها والوسائل إلى آخره والآليات، لأن التكنولوجيا ربما تطورت، العالم الآلي تطور الآن بشكل كبير، اللي ممكن أنه تكون دروس فيها تفاعل وتكون تفاعلية بشكل أكبر. لكن للأسف كما قال الأستاذ ما عندناش، ليس في المكان أحسن مما كان. يعني الشيء اللي راه متوفر ذكا هي بعض الوسائل. يعني هناك من اتخذ قرارات في العديد من الدول مع بداية كورونا كان نظم يعني منظومته التربوية فيما يخص التعليم عن بعد، بما أن هناك إمكانيات متوفرة موجودة. طبعا أنا حبيت نقول أزماتنا ما نستفادوش منها. حدث كانت من عندنا مشاكل في السابق في مثلا في الزلزال ولا في الآخر، يعني صارت لنا مشاكل كبيرة في البنيان إلى آخره. هل وجدنا روح لأشياء أخرى، نهضر الزلازل مماثلة في المستقبل؟ هل درسنا هذه الأشياء؟ إذا أنا راني ندير مقاربة هنايا. ما يحدث بالنسبة ما حدث لنا من كوارث سابقة من المفروض ما يتكررش، وبالتالي لازم يكون الاستشراف هذا ضروري، لأن التسيير هو تنبؤ. التسيير ماهوش فقط لما تحدث المشكل كيفاش نتصرفوا معها. ردود الأفعال هذيك ما تكونش ناجعة وما تكونش فيها فايدة، ردود الأفعال اللي ننتظر حتى المشكل يكون. وبالتالي فنقول باللي من المفروض التغيير في الجزائر اللي طالب به الشعب والاستجابة للمطالب الشعبية تقتضي أيضا أن التغيير على كل الأصعدة وكل المستويات، بما فيها أننا نوجد روحنا دائما يعني نسير. باختصار نقول لازم نسير. وبالتالي لما نقول أن هذه الطريقة بالنسبة لنا عندنا وسائل تعليمية هي البث التلفزي، هذا يبقى التفاعل والجمود تاعو هو الأثر، ما عندوش ربما فعالية كبيرة. أيضا ربما الحرص تاع التلاميذ، احنا في الأيام العادية ربما التلاميذ ما عندهمش حرص كبير ويغيبوا عن الحصص إلى آخره وما يكونش، فما بالك لما يكون دروس عن بعد. طبعا أنا ربما أتفهم وزارة التربية ربما الجانب المعنوي، الجانب هذا الشعور بالنسبة للتلاميذ باش نكونوا سند معهم بأننا هناك وزارة تفكر في هذا التلاميذ لأقسام الامتحانات. إذن لازم نملأ هذا الفراغ. وهذا المكوث الاضطراري في البيت لازم نملئه بدروس قد نستفيد من بعضها. جميل أستاذ زبير، خليني نزيد نسمع أستاذ صادق في النقطة فيما يخص التفاعل مع هذه البرامج من طرف التلاميذ ومن طرف الطلبة في الثانوية. دائما يبقى الإشكال هنا، حتى دروس الدعم في الثانويات يغيب عنها الطلبة مثل ما تحدث زبير. نبقى دائما في هذا الإشكال. أستاذ صادق، هل يكون تفاعل عن طريق البث التلفزي وحتى ربما الإذاعي كذلك وعن طريق المنصات فيما يخص وزارة التربية؟
والتفاعل نجده بوضوح عند التلاميذ الذين شغوفين للدراسة، وهذا النوع من التلاميذ موجودين لكن نسبتهم قليلة جدا. يعني بالنسبة لي الذين يعني يتتبعون ولديهم هم للدراسة، أما التلاميذ الذين في ظل الحجر أستاذ صادق طبعا مع الخمول الذي يطبع على كامل الجزائر داخل البيت، يعني دائما يجد صعوبات في العودة إلى وهذا ربما حديث آخر، ربما وليس مجال اليوم، لكن هو حديث لكيفية تقسيم الوقت، كيف يستغل وقته في البيت، كيف الجانب أيضا تاع علماء الاجتماع ومن النفس، كيف في مثل هذه الحالات نتعامل مع مثل هذه الأزمات في خاصة في البيت. أيضا دور الأولياء لما تكون الأسرة مجمولة، يعني لازم كيفاش يكون التكاتف، كيفاش تتم الأمور هذه. نرجع للتفاعل، مسألة التفاعل يعني هي من الصعوبة بمكان، فيه نسبة قليلة جدا من التلاميذ، وهذا تجدهم حتى في الأقسام الدراسية. القسم أمامك في التلاميذ فيه نسبة من التلاميذ يشدوا الانتباه والتركيز جيد ويفهموا كل كلمة يقولها الأستاذ ويتفاعلوا ويسألوا، وفيه تلاميذ تلقاه هو شارد الذهن أحيانا موجود وأنت في القسم، يعني وأنت معه في القسم، والأستاذ بتجربته يعرف كيف يتعامل مع هؤلاء التلاميذ. ما بالك إذا كان الأستاذ غائب والتلميذ وجه مع التلفزيون يريد أن يتابع الدرس، فيه صعوبات، لكن تدخل في إطار التكفل، أنه لابد أن نكون حاضرين كقطاع، نكون حاضرين كوزارة، موجودين في هذه الأزمة عن طريق هذا التواصل. فيما يتعلق بالتفاعل فهو نسبي، نستطيع أن نقول يميل إلى الضعف في معظم الحالات نتاعو، لكن فيه نسبة من الاستفادة. لو يعني يكون فيه أن التلاميذ سيمتحنون فيما سيعرض في التلفزيون وما سيعرض، تكون فيه توجيهات على أساس أنه يدخل في البرنامج. إذا في امتحان سيدخل، ربما يكون نوع من التحفيز هذا للتلاميذ لفهم الدرس، للأسئلة، للتواصل، ربما حتى عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي والهاتف مع أساتذتهم، الأسئلة مع أنفسهم، للتركيز والبحث. أما إذا كان لما تستقر الأوضاع وذهبنا إلى الامتحان ويمتحنون فقط فيما درسوا في المدرسة، هذا موضوع آخر. يعني لابد أن هذه النقطة تكون واضحة بالنسبة توضيح هذه النقطة مهم بالنسبة للتلاميذ، على أنه هذا مجال لاستكمال ما بقي من البرنامج تحضيرا للامتحان، ربما تحديد الدروس. نعم في إطار تحضير الامتحان، بمعنى ما يقدم الآن ستمتحنون فيه. من هنا يكون نوع من التحفيز، يكون نوع من التفاعل أكثر. أما كيف يكون التفاعل بالأسئلة والفهم، هذا شيء صعب. يعني فيه تلاميذ من خلال الدرس ممكن يستوعب، يفهم، الذي لديهم معلومات سابقة يعني، وعنده ركائز، عنده أرضية. التلاميذ الضعاف صعب عليهم أنهم يستوعبوا هذه الدروس في ظل غياب الأستاذ كدور محوري بالنسبة لمثل هؤلاء التلاميذ. نعم أستاذ زبير، ربما هناك مبادرات من طرف الأساتذة نشوفوها عن طريق فيديوهات مع تواصل مع طلبتهم وتلاميذهم، خاصة طلبة البكالوريا في الثانوية. ألا تعتقد أن مثل هذه ربما المبادرات من طرف الأساتذة، هناك أساتذة يعني بارك الله فيهم، يعني قاموا بالعديد من المبادرات فيما يخص التواصل مع تلاميذهم في سنة الثالثة ثانوية، نتكلم عن البكالوريا، يحضرون معهم عن طريق هذه الفيديوهات أو عن طريق شبكات منصات التواصل الاجتماعي. لا تعتقد أنه مثل هذه المبادرات من طرف نقول مبادرات تلقائية من طرف الأساتذة راح تساعد التلميذ على البقاء دائما، خاصة للتحضير شهادة البكالوريا في الثانوية أستاذ زبير؟ أكيد أن هذه المبادرات وهي كثيرة. احنا عندنا صفحة درناها في الفيسبوك اللي نقدموا فيها دروس، ولو أنها في بدايتها باش يساهموا فيها الأساتذة ويدخلوها التلاميذ، ولو أنه دورنا كنقابية يعني في الظرف هذا شفناه بأنه مساهمتنا ضرورية، رغم أنه كنقابة ربما مطلبية عندها مجال آخر للنشاط، لكن اليوم كل القبعات تؤجل المطالب مع هذه الجائحة رفعت أو وضعت جانبا، لأن همنا الوحيد هو الخروج من هذه الأزمة بأقل تكلفة
بأن نأخذ دروس كبيرة من هذا الأزمة، سواء على مستوى التلاميذ، سواء على مستوى المسؤولين، سواء على مستوى الكل، لأن ما لازمش نكون أيضا بعد هذه الأزمة أننا نكون خدينا الدرس الكافي بالنسبة لنا. الآن بالنسبة للأساتذة احنا أيضا نطلب من الأساتذة ونشدهم باش يساهموا أيضا، ونظن باللي كان كثير من المبادرات في الميسنجر، حتى في ربما وسائل بسيطة في الميسنجر، مجموعة الكثير من الأساتذة اللي نعرفهم واللي عندهم في تواصل مع التلاميذ تاعهم تاع القسم إلى آخره، أو مجموعة من التلاميذ في القسم ويتواصلوا معهم، وكاين هنا يعني نوع من التفاعل، ولو أنه بشكل ربما ما هوش بشكل متواضع إلى آخره، لكن هو إضافة يعني من خلال هذه الوسائل ممكن أن الدروس ولا الأشياء المبهمة ولا وين كاين بعض الغموض أن التلميذ ممكن يسأل العديد من الملخصات، وهذا بالضرورة يعني ممكن أننا نستعمل هذه الوسائل ونساهموا أيضا في السند كسند معنوي بالنسبة للتلاميذ. هذا مهم جدا، لأن التلاميذ بالنسبة الآن القلق تاع التلاميذ على حسب المعلومات اللي عندي هو هذا الدروس اللي راح يديروها، هل تدخل في البرنامج ثم ما تدخلش في البرنامج. أكيد أن التلميذ هل الأسئلة الكلاسيكية إذا طالبتوا بأشياء عن طريق التلفزة نظن من الصعب أو ربما من الظلم أنك تطالبوا بأشياء، لكن لازم يفهم التلميذ هذا بأن الكفاءات اللي لازم يروح بها للمستوى الأعلى لازم تكون كاملة، لأننا نفكر في المستقبل. هي أزمة عابرة مهما كانت، نتمنى تكون تكلفتها وطأة التكلفة تاعها خفيفة على الشعب، على التلاميذ، على الكل، على الأساتذة والعمال والكل الشعب الجزائري، لكن أيضا لازم نفكر في المستقبل، لأننا نفكر في مسار دراسي بالنسبة للتلميذ، لازم يفكر في مساره، يفكر في المستوى الأعلى اللي رايح ليه، لازم يروح ليه بكفاءات. وبالتالي من خلال هذه، رغم أن الوسائل بسيطة، رغم صعوبة ربما التلقي بهذا الشكل، لكن نقول لتلاميذنا لازم تحاولوا كيفاش أنكم لكن المبادرات إنسانية من طرف الأستاذ سواء التواصل مع الأساتذة سواء عن طريق هذه الوسائل، يبقى أن التلميذ والحرص تاعو والإرادة تاعو هي ربما اللي تقدر سواء في الأيام العادية ولا في الأيام هذه باش يتجاوز أي صعوبات كانت. أستاذ صادق الجزيري، ربما سي زبير سبقني لطرح التساؤل في فترات التمديد مع الحجر الصحي. التلميذ دائما يطرح التساؤل متى الامتحانات، دائما يبقى في هذا ربما في هذه الإشكالات، دائما هذه الأسئلة تطرح. ألا تعتقد أنه حتى فترات التمديد تؤثر على مسار التلميذ ومسار في التحصيل مثلا مع هذه الدروس؟ سي صادق الجزيري، هو القلق فعلا بدأ يعني من جهة، حتى الأولياء يطرحوا هذه الأسئلة. نعم، القلق كورونا من جهة وقلق من امتحانات، يعني حتى في الحالة العادية هذا هو تقريبا الوقت اللي يبدأ فيه القلق تاع التلاميذ وتاع الأولياء حول الامتحان ومصير الامتحانات. يعني قلق طبيعي ويتجاوزوه بالتحضير الجيد، بالتحضير النفسي، بالمراجعة، بالمرافقة. نفس الشيء اليوم، هذه أيضا نبددها عن طريق المعلومة الصحيحة فعلا. اليوم على أساس أنه فيه تمديد، وعلى أساس أنه ممكن هذا التمديد إذا نجحنا، وهذا هو المهم، إذا نجحنا في الحجر الصحي فعلا، وقللنا يعني حاصرنا هذا الفيروس من الانتشار، يمكن أن يصل إلى ذروته، وبعد ذلك تبدأ المرحلة تاع النزول، ونفتك المصير تاعنا بيدينا، يعني من خلالنا كبشر. أما إذا كان بقي الوضع كما هو، يعني ساهمنا في انتشاره، فالتمديد يأتي بعد تمديد، يعني وبعد التمديد يأتي تمديد، بمعنى السنة الدراسية تذهب. بعض الدول قررت الآن قررت أنه ما فيش بكالوريا. أما اليوم احنا بالنسبة لنا عندنا أمل أنه لو يكون الوعي والتحضر يكون متكافئين لدى أفراد الشعب، يعني شيوخ وشباب وكل الناس يتوعى بأنه لا يخرج إلا للضرورة، لا يعني لاقتناء ضرورات ضرورة تاعه، وبعده يعود إلى بيته، يلزم بيته. هنا نساهموا به بالنسبة للتلاميذ نتاعنا، أننا نحضرهم. بالنسبة للامتحانات،
ما دام كاين تمديد الان الكلام عن الامتحانات يجب ان نبعد ابنائنا التلاميذ عن الحديث عن الامتحانات. اتفق معك، لهذا طرحت التساؤل في الفضاء. نعم. يجب انه قال انت اقرا قرايتك، حضر نفسك، اذا صار الامتحان راك واجد، اذا لقوا طريقه اخرى ستعلن عنها. بالنسبه اذا كان قال لك راك درست الثلاثي الاول والثلاثي الثاني، يمكن يجمع بين الثلاثيين ويتم التقسيم بيناتهم بالنسبه للسنوات العاديه، ويتم يعني الانتقال من القسم الاعلى عن طريق هذا، او الامتحان يؤجل الى اشعار اخر ممكن في بعد رمضان، او لما تستقر الامور ممكن تكون في نهايه جوان، ممكن تكون بدايه سبتمبر بالنسبه للباك. في احتمالات كثيره، لكن يجب ان لا ندخل التلاميذ في مثل هذه الدوامات. وفي نفس الوقت ايضا انا في تقديري جيد أننا نتشاور مثل ما جاء في رسالة وزارة التربية بالنسبة للتواصل معنا، على أساس أنه يجب أن نتشاور في هذا الموضوع يعني كشركاء اجتماعيين وكمجتمع بالنسبة لمصير الامتحانات. هذا متروك حسب ما تفرز عنه ما يفرز عنه يعني الحجر الصحي. نعم. إذا نجحنا في هذا ستسهل علينا الأمور. يعني كل شيء مرتبط به، كل شيء مرتبط بهذا الحجر الصحي. إذا كان من هنا إلى أسبوع أسبوعين ثلاثة استقرت الأوضاع وبدأت الأمور تتضح الرؤية من هنا إلى ممكن في الأسبوع الثالث على الأكثر تقدير الأسبوع الرابع من شهر أبريل تتضح الأمور أكثر، وعندها يمكن أن يعني تبين الخيط الأبيض من الأسود. يمكن أن نفكر في مصير الامتحانات، وقرار ربما يكون شبه نهائي يكون واضح. أما الحديث الآن هو مرافقة التلاميذ، الحديث الآن هو كيف نوصل لهم المعلومات لاستكمال البرنامج، الحديث الآن كيف يقسمون أوقاتهم في البيت، كيف الآن أننا نتغلب على الجانب النفسي، لأنه الحبس هذا الحجر نوع من السجن بالنسبة لأفراد الأسرة عامة وبالنسبة للتلاميذ خصوصا ومقبلين على الامتحان. كيف نستغل أوقاتنا في البيت، سواء بالنسبة للتلاميذ في تحضير شيء من الدروس، في الترفيه أحيانا، في الدعابة أحيانا أخرى، في لمة الأسرة هذه يكون فيه جلسات حميمية، تكون فيه مواكبة. والحمد لله أنه لدينا من رصيد، لدينا من ما عندنا في إطار ديننا، في إطار حتى تحسين الأداء الحواري بين الأسر. طبعا ما قعدناش مع أولادنا ومع خواتنا. هناك من أصر حتى على صفحات الفيسبوك أنه لم يتعرف على أسرته وعلى أبنائه إلا من خلال هذا الحجر الصحي. نعم. أستاذ زبير، ربما فتح لي المجال السي صادق الحديث عن الجانب النفسي بالنسبة للتلميذ وبالنسبة للطالب. يعني هنا ربما يدخل الأولياء وكذا الأستاذ في تواصله مع التلاميذ بإبعادهم عن هذا الضغط النفسي. هو ضغط صعيب وهي تجربة أخرى، على كل حال هي من تجارب يخرج الرجال، يعني يخرج الشاب ولا الطالب أكثر صلابة في مناحي الحياة. أستاذ زبير، طبعا رب ضارة نافعة. بالنسبة هذه مصيبة، لكن فيها وجه مظلم، لكن فيها إن شاء الله في المستقبل وجه مشرق، أننا لازم سلوكاتنا تغير، لازم تعاطينا مع الأزمات، تعاطينا مع التسيير، تجاوز الصعوبات. لأن لما ما نوضعش نفوسنا لما نكون في وقت عادي، يعني في الظرف العادي ما نوضعش نفوسنا في ظروف في شروط سيئة، ما نقدرش نتنبأ وما نقدرش يكون ردود الأفعال تاعي جيدا والتعاطي مع الأزمات بشكل جيد ونتحكم في الأوضاع. جميل. وبالتالي حتى التلاميذ حتى في سنهم لازم يتعلموا هذه الصعوبات وتجاوزها. ولهذا واش نقول لهم أنايا؟ نقول لهم أكبر امتحان هو تجاوز هذه الأزمة. أكبر امتحان بالنسبة لك ماشي هو الباك، ماشي هو طبعا هذا مستقبلك في دراستك في علمك، لأن هذه الأزمة أيضا تعلمنا بأن سلم القيم لازم يأخذ مكانه. لأن اللي راهم يواجهوا اليوم هم العلميين، اللي راهم يواجهوا اليوم هم الأطباء واللي يشتغلوا معاهم، هم الناس اللي يضحيوا والناس اللي يملكوا من الضمير. لأن ما يكفيش بأن يكون عندك علم، لكن عندك ضمير. اللي راهو يواجه في الموت هما ناس عندهم ضمير، واللي راهم يواجهوا ما تغرهمش الأموال الآن. ماهوش وقت تاع هو وقت الناس وين تقدم ما لديها، حتى المبتكرين، حتى الشباب اللي راهو يبتكر. إذن نظن باللي هذه الأزمة لازم تعلمنا بأن، وتعلم تلاميذنا اللي راهم يشوفوا بأن العلم هو اللي يقدر يقود، والعلم هو اللي يقدر يخرجنا من الأزمات. وهذا أكبر حافز
أكبر درس يتعلموه في هذا الظرف وأكثر من الامتحانات. الآن تبقى الامتحانات كما قلت أن الامتحانات ما لازمش تفكيرنا ينصب على الامتحانات. احنا كنقابات ولا كنقابة نقول بأننا راح نساهم في الاتجاه اللي يخدم التلميذ، راح نساهم في الاتجاه اللي يخدم المدرسة العمومية ليطمئنوا التلاميذ تاعنا. أيضا بأن قلقنا أو قلقهم هو قلقنا، ونجاحهم أيضا هو نجاحنا، وبالتالي نطمئنهم ونقول لهم باللي هذا في فترة تبديد القلق، لأننا خاصة عن طريق الكلمة الطيبة. هذا دور الإعلام، هذا دور الأولياء أولا داخل البيت، بأنه ما يكونش الضغط كما في الأيام العادية اللي كانوا يمارسوا نوع من الضغط على النتائج وعلى إلى آخره. إذا نقول لهم باللي دوركم في الدعم، دوركم بأن الأزمة هذه فيها انعكاسات وتداعيات، ما تزيدوش تداعيات أخرى وما تزيدوش ربما ضغط آخر على هذا الأمر. إذا يحاول التلميذ كيفاش يوزع الوقت تاعو، وقت الترفيه ووقت للدراسة تاعو، أيضا يفكر في مستقبله، لأن الأزمة تنتهي في يوم ما. وبالمناسبة نقول كما قال الأستاذ، الذروة بالنسبة له ماش ذروة ما عندهاش وقت معين، الذروة نحن اللي نصنعها. فعلا. إذا الذروة هذه إذا كانت استمرت سلوكاتنا في الذروة ما زالت. إذا كان التزمنا بما يقول المختصين والأطباء فنقرب الذروة هذه ونخرج يعني كما قال سي صادق كله مرتبط بالحجر الصحي. كما قال الأستاذ. إذن وبالتالي ما هيش وقت معين. البعض يفكر بلي أنه بعد سمانة انتهى الأمر أو في يومين انتهى الأمر. هذا يتوقف علينا وعلى التزامنا وعلى التزامنا بالنصائح اللي راه يقدمها الكل. سي زبير، حتى الأستاذ عنده تجارب سابقة. أنا أتذكر زلزال 2003 وأجلوا لنا الامتحانات في الغاية. الأستاذ عنده دور، حتى المراقب عنده دور، يعني بغض النظر عن ربما دوره الإداري أكثر منه شيء آخر. لكن الحرص ربما أنا في تلك الفترة على إبعاد تلاميذ من ذلك الضغط النفسي. أنا أتذكر في 2003 يعني درسنا الثانوية الصيفية في بجاية وفي سيسكيكدا. العديد من الأفواج بعدتهم وزارة التربية عن الضغط كطريقة ربما للتحصيل العلمي، وحتى هناك أساتذة درسونا يعني في الفترة هذه أنذاك في العديد من الثانويات. يعني رغم أن الظرف تاع الزلزال مش كما الظرف تاع كورونا، يعني ما يقدرش الإنسان يرتبط يلتقي مع زملاء، ولكن عن طريق شبكات ومنصات التواصل يمكن أن الأستاذ يقوم بهذاك الدور في الجانب النفسي. طبعا احنا الأساتذة إن شاء الله ما يبخلوش بهذا الشيء ويقدموا ما عليهم في حدود الاستطاعة تاعهم، سواء عن طريق المجموعات، عن طريق الإعلام، عن طريق الشيء اللي رانا نقولوا فيه، عن طريقكم انتم، عن طريق المختصين. نقولوا لتلاميذنا لازم تستغلوا هذا الفراغ، هذا الاضطراري بالنسبة لكم في ما هو أفضل، في استغلال ربما بعض الدروس أو مجالات أخرى غير مجالات الدراسة تاعك، ربما لغات، ربما أشياء أخرى تعلمها من خلال الوسائط اللي موجودة. الوسائط اللي موجودة أيضا وقتك تستغله وتقسمه الترفيه. إذن ليست نهاية العالم بالنسبة لنا، هي أزمات، هو محك. إذا خرجنا منها سالمين فنجحنا، إذا كل ما طالت الأزمة هذه فراح تنعكس علينا سلبا. وبالتالي نقول لهم بالامتحانات عندها وقتها، وإن شاء الله راكم كلكم تنجحوا إن شاء الله. أيضا فقط قليل من الصبر، قليل من الهدوء والطمأنينة والجدية أيضا في العمل تاعكم وفي دراستكم. مهم سي زبير، سي صادق، الجانب النفسي بالنسبة فتحت المجال الحديث عنده سي صادق، لكن عنده أهمية بمكان، خاصة بالنسبة للأولياء. العديد يطرح الأسئلة قبل ما نبدأ في الحصة، وتكلمنا أمس مع العديد من الأولياء التلاميذ يقول لك الجانب هذا شيء صعب بالنسبة للتلميذ والطالب في الفترة هذه بالذات، بوجود كل المغريات، يعني الألعاب وكذا والإنترنت وكذا، شيء صعب أنك تتحكم في طالب ولا تلميذ 2020. بالفعل يعني تستغرقهم هذه. يعني بالنسبه للوسائل التكنولوجيه تستغرق وقتهم، وممكن ما يفيقوش يلقوا الوقت مشى. وهذا دور الاولياء يعني، وهذا دورنا ايضا في اطار نشر التوعيه، في اطار التحضير النفسي. من بين الامور يجب ان نقلل من الضغط النفسي في البيوت، حتى في متابعه اخبار كورونا هذه. فعلا نبعد التلاميذ عنها، ابنائنا يعني شيء ما، خاصه من 5 و7 مساء، يعني دائما تنتظر. كل متركز على عدد المصابين، عدد الوفيات، عدد كذا، ففيه نوع من الضغط. احنا
رصيدنا نعم رصيدنا الحضاري ديننا الحنيف فعلا. يعطينا طمأنينة. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. هذه الجائحة ما أصابت عندنا ندرس التاريخ عندنا معها تجارب، يعني تجارب في فترة نعم بالنسبة للطاعون هذا تسمية هو وباء غير معروف، وأي وباء يسموه طاعون. وبالتالي هذه التجارب كيفاش داروها؟ أول من كرس ما يسمى بالحجر الصحي تكرس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم في لما تكلم على الطاعون وقال لهم كل واحد إذا كان أصاب قوم اللي راه موجود ما يخرجش واللي هي ما يدخلش. هذا نوع من الحجر. عمر بن العاص في الشام يوم أن جاء في عهده الطاعون قال لهم إنه كالنار في الهشيم. كيفاش تغلبوا عليه؟ قال لهم تفرقوا تجبلوا إنه كالنار في الهشيم إذا لم تحط لها، يعني باش النار تحد النار، فالنار لما تحدها تولي تاكل بعضها وتطفى وحدها تنطفي النار. اليوم نفس الشيء في اطار التحضير اللازم اذا حابين نخرجوا من هذا سلوكيات نعم يجب لما نستحضر مثل هذه المعاني عند ابنائنا ونوصلها كمعلومات نفهم بانه لازم نساهم، كلنا نساهم في الحل. المساهمه في الحل هو الزام البيوت الى للضروره من جهه، يعني انجاح الحجر الصحي، أيضا تحضيرهم معنويا أنه في الامتحان أنه يقسم وقته. فيه الآن الصلوات الخمسة تعلمنا يعني تقسيم الوقت الحقيقي، احترام الوقت. نعم. تحضير إذا كنت من الذين يعني لم يكن لهم عهد بقراءة القرآن يصبح عنده عهد بقراءة القرآن. اليوم نحن محسودين في ديننا. اليوم العالم في كثير من الدول اليوم ألمانيا اللي كان ما يرفعش فيها الأذان اليوم يرفع الأذان يقول لهم المسلمين في إيطاليا انزلوا وصلوا وادعوا رب العالمين. في إسبانيا يعني سنوات طويلة من عهد غرناطة لم يسمع فيه الأذان بمعنى العودة. في مثل هذه الجائحة فيروس لا يرى بالعين المجردة، يعني من قدرة رب العالمين اليوم أصبح ركع أكبر دول العالم. خلق الإنسان هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. يعني لما نستحضر نحن بقيمتنا الحضارية هذا نوع من التحضير يعطينا قوة نفسية بأننا بأنه الأعمار بيد الله، بأننا الحذر مطلوب، نأخذ الاتقاء في هذا الجنب هذا ونقسم اوقاتنا وكأنه هذا الجائحة غير موجودة في البيت. معناها نحول بيتنا إلى جنة داخل، يعني في بيتنا أنه ننسى هذا المرض، ننسى هذا الهلع ونعيش يومنا، نعيش تحضيرنا لامتحانات، نعيش تحضير المستقبل. هذا يدخل في إطار التحضير النفسي وتغليبها عن طريق تقسيم الوقت باستغلال الوقت في أشياء مفيدة. جميل. هي اللي تترك وبما فيها التحضير لهذه الامتحانات هي اللي تخلي أبناء التلاميذ يتجاوزوا المحنة وينسوا هذا يعني الأوضاع، وإن شاء الله نتجاوزها. وبهذا المناسبة يعني أنا نوجه رسالة عن ضم صوتي لصوت الزبير للأطباء الذين راهم في الصفوف الأولى وفيهم من قضى نحبه رحمة الله عليهم من الأطباء اللي راهم يضحيوا يعني في راهم في المقدمة نتاع هذه المعركة نتاع هذا الحرب مع هذا الوباء. ونحن كلما ما هي أكبر مساعدة نقدمها لهم أننا نلزم بيوتنا ديما نكثر من أننا بالحجر الصحي يمكن أننا نخرج من هذه الأزمة بحول الله بأقل الأضرار. بحول الله. أستاذ زبير روينا ربما في التواصل مع وزارة التربية مع هذه، هل اتصلت بكم وزارة التربية كسؤال أول السي زبير؟ لأن المرحلة تستدعي تضافر كل الجهود سواء من جانب النقابات وحتى وزارة التربية. نحن في حالة ربما حرب مع هذا الوباء حتى نحد من انتشاره. هل هناك ربما لقاءات مع وزارة التربية، وهل هناك عندكم مؤشرات حول الوضع في الفترة المقبلة يعني في الأشهر القادمة بالنسبة للامتحانات بالدرجة الأولى سي زبير؟ بالنسبة للوزارة فعلا فيه اتصال هاتفي وين المشاركة أو من أجل إثراء مخططات ربما لمواجهة الظرف بما يقتضيه الظرف. طبعا ربما ما كانش قرارات في هذا الاتجاه لأنه الوضع لم يتضح بعد
ايضا بالنسبه لنفسيه التلاميذ الى اخره. وبالتالي فنظن باللي عندنا اراء في هذا الشان، ونحن درنا اجتماع في المكتب الوطني عن بعد وناقشنا هذا الامر، وعندنا مقترحات في هذا الامر، وقلت المقترحات بما يخدم الوضع، لان وضعنا الان غير الوضع العادي. وبالتالي فالتعاطي تاعنا، وهذا اللي اتفقنا عليه، يكون تعاطي بشكل خاص. جميل. لاننا ايضا احنا ماناش دعاة العتبه ودعاة الى اخره. في السابق لو كنا في ظرف غير هذا الظرف لربما حاربنا هذا النوع من لكن هو ظرف خاص راح نتعاطى معه بالشكل الواجب اللي يفرضوا مهنتنا، اللي تفرضوا مهنتنا، تفرضوا ايضا الوضع، وايضا تقتضيه خدمه المدرسة العمومية. وبالتالي هذه عوارض نازلة على كل حال. هي عوارض نازلة. نعم. إن شاء الله تفوت بخير. ونقول بأننا لإثراء هذه المخططات، إذا كان هناك اتصال لإثراء هذه المخططات، وراح نقدم ما يجب تقديمه. نعم. في الوقت المناسب. فقط نقول مرة أخرى للتلاميذ يطمئنوا بأننا سنساهم بالشكل المطلوب كأساتذة بجنبهم وأيضا ندعمهم. أستاذ صدق، في هذه النقطة بالذات هل هناك اتصالات مع وزارة التربية؟ ربما ظرف يستدعي تضافر كل الجهود حتى وإن كانت اتصالات عن بعد يعني. والله نفس الشيء يعني مثل زبير هو كيفية اتصال عن طريق الهاتف في هذا الموضوع هذا، ونفس الشيء احنا في نفس التواصل مع المكتب الوطني في إطار تحضير لوثيقة خاصة بالمساهمة في اقتراحات في هذا الباب. ومثل ما تحدثت قبل قليل يعني الظرف مازال ما هوش ظرف تاع قرارات فيما يتعلق بالامتحانات مثل ما تفضلت، ربما كله مرتبط بالحجر الصحي وما يفرز عنه عندما يعني نتحكم في الوضع. نعم. ونتصل إلى الذروة. نعم. وتنزل الأمور عندها يكون الحديث عن تواريخ ربما أصعب مرحلة هذه هي 15 يوم هذه القادمة أستاذ. هي 15 يوم القادمة صعبة في الانتشار. كلما أكثر الآن نشوفه بالأعداد ترتفع، لكن الأكبر إشكال عندنا مثل ما تقول من المختصين، هذا مش اختصاصنا، لكن بالمفهوم البسيط لازم نستوعبوا جميعا أنه كيما النار في الهشيم، إذا النار ما ضربنا لهاش حد ونخليوها تشعل غير في هذاك المكان حتى نطفى وحدها، الانتشار مادام هذا ينتشر عبرنا احنا ما يمشي في الهواء، ما يمشي على كذا، يمشي عن الوقود نتاعه هو الإنسان، ينتقل عن طريق الإنسان. الحجر هو الأساس. إذا تحكمنا في هذه القضية سنعجل بالحلول. أما 15 يوما إذا لم نتحكم في الحجر فستزيد 15 يوم أخرى، وستزيد 15 يوم أخرى، وستكون ضحايا كثيرة لا قدر الله، ونفقد الكثير من أبناء الجزائر، نفقد الكثير من أبناء شعبنا لا قدر الله في هذه الأزمة. وقد نتسبب نحن في وسيتأجل الحديث عن الامتحانات والحديث عن الأرواح أولى من الحديث على أي شيء آخر. إذن نتضافر كل من مركزه. كل مواطن يجب أن يساهم عن طريق الالتزام بالتعليمات، عن طريق حتى إذا كان خرج للضرورات التزام بالمسافة الأمان، التزام بالنظافة، التزام بالشروط. كل ما قللنا من الانتشار وحاصرنا الفيروس كل ما عجلنا بالحلول، وكل ما لقينا حلول لأبنائنا التلاميذ وبرمجنا الامتحانات. وأبنائنا التلاميذ نقول لهم يطمئنوا إن شاء الله. السنة الدراسية تقريبا اكتملت بنسبة 60-70%، في 65 إلى 70% من البرنامج يكتمل. لا نستطيع أن نقول برمج النجاح تحقق النجاح إن شاء الله. كل ما اقتربت إن شاء الله مواعيد ويكون فيه قرارات كيفاش راح تندور الامتحانات، راح تعرفوا أنه مصيركم إن شاء الله يكون مآله إن شاء الله الظفر والنجاح. ما تكون سنة بيضاء. أستاذ زبير، في هذه النقطة فيما يخص هناك من يقول لابد أن تحدد الفصول حتى الفصل الأول والفصل الثاني ربما لحساب السنوات، يعني بدون الحديث عن فصل ثالث يعني في الفترة هذه بالذات. يعني هناك أصوات تنادي بهذا الشيء سي زبير بالنسبة لحساب الانتقال من سنة لسنة. احنا كأساتذة ليفهم الجميع ويفهم التلميذ بأن المعايير اللي لازم توفر في سنة، إذا تكلمنا من الزاوية البيداغوجية البحتة بغض النظر عن الواقع اللي رانا نعيشوا فيه، فاحنا كأساتذة ما نقبلوش بسنة تكون
تكون ناقصه من حيث الكفاءات، لان التلميذ كاين مسار دراسي وين تضمن له كفاءات معينه، ينتقل من مرحله الى اخرى حتى يوصل ويحقق النجاح، يحقق النجاح في نتائج، ويحقق النجاح في التحصيل العلمي اللي يواجه به الحياه ويواجه به المستقبل تاعو. الان هذا من زاويه بيداغوجيه، وبالتالي لا يمكن ان نعزل التفكير البيداغوجي عن ما يحدث. وبالتالي فاحنا نحاولوا كيفاش اننا في وضع خاص كهذا اننا ناخذ كل الاعتبارات، ناخذ كل الامور بعين الاعتبار، الوضع النفسي، الوضع الوباء في حد ذاته وما احدثه. اذن هي جائحه عطلت الكل، لا يمكن ان نتعاطى معها كاننا في ظرف عادي. ولهذا راني نكرر ونقول بان التلميذ ليطمئن إذا بأننا كأساتذة راح نكونوا أساتذة من الوجهة البيداغوجية، لكن راح نكونوا أيضا كأولياء، أيضا كتلاميذ، بجانبهم كسند، لأننا أيضا ما نقبلش يعني العديد من الأسئلة تطرح أستاذ زبير في هذا الوقت. ولهذا احنا لما نقول فصلين أو فصل مش قضية رقمية، لأن قلت من الجانب البيداغوجي هذا غير مقبول. لكن من جوانب أخرى لما نراعي جوانب أخرى فيمكن أن نأخذ بعين الاعتبار كل أمر يخدم التلاميذ ويخدم المدرسة وفي حينه، وبالتالي فالأمور بمقتضيات الوضع وتطور الوضع لنساهم جميعا في تطور الوضع حتى نتخذ القرارات السليمة والقرارات اللي تخدم المدرسة وتخدم التلميذ. نقول للتلميذ فقط عندك فرصة أيضا لنقاط الضعف تاعك في الفصل الأول والثاني لازم تحاول كيفاش تعالجها مع زملائك، مع الأساتذة، مع إلى آخره، لأنك ممكن أنك تحقق أيضا لامونسيون تاعك، لأنك تدي هذا البكالوريا ولا الامتحان هذا بدرجة، هي فرصة باش تحققها بدرجة مشرفة، بدرجة كبيرة لتختار واش في المستقبل واش راك حاب. إذن هي فرصة ليك إذا كان عندك نقائص وين تحاول كيفاش تعودها. أستاذ صادق في النقطة هذه بالذات. والله بالنسبة للامتحانات يعني تكلمنا أنه تاريخ غير ممكن أنه نتكلم عليه اليوم. بالنسبة للثلاثيات وكيفية الانتقال، بالنسبة للسنوات الأدنى ما هيش أقسام الامتحانات. فالأمر بسيط، إذا كان رجعنا للدراسة تلخيص الدروس وبيداغوجية التلخيص، بيداغوجية أنه يعطي الخلاصة تاع زبدة تاع مجموعة من المواضيع في ظرف ربما يكون قليل. هذه من اختصاص الأساتذة. من جهة أخرى بالنسبة للتلاميذ تاع السنوات اللي ماهمش أقسام الامتحانات يمكن الجمع بين الثلاثيين والتقسيم اثنين، ويتم هذا الانتقال للقسم الأعلى حتى إذا كان استمر الوضع على حاله. بالنسبة للامتحانات أنا قلت فيه احتمالات كثيرة أنه ممكن كيفاش رايح تكون يعني هل البكالوريا مثل ما أحدث في زلزال بومرداس على أساس أنه كانت البكالوريا في بداية سبتمبر، يمكن يكون في حلول أخرى بعد ما يعني يأخذ الحجر الصحي يعني مداه ويعطي نتيجة، ممكن يكون قبل هذا الشيء. هذا كل احتمالات واردة. وبالتالي نحن يجب أن لا نغرق في هذا الأمر من الامتحانات، يجب أن نحضر أنفسنا، نحضر أبنائنا في هذا الجانب تحضيرا جيدا من حيث الدروس والتحضير النفسي. أنا خليت نختم بالصور هذه أستاذ نشاهدها مع بعض. سي إدير ربي يرحمه إدير عاشور رحمة الله عليه، سنة بعد وفاته سي زبير ارتأينا تذكره سي صادق لهذا النقابي، لهذا الرجل الذي نحترمه وربي يرحمه على كل حال، لأنه كان دائما التواصل مع الصحافة وكان دائما يدافع عن ربما حقوق الأساتذة. كلمة سي زبير وسأعود إليك سي صادق. طبعا مشكورين على هذا اللي ذكرته الأمين العام رسالة من وفاة عاشور. وفاء يعطيكم الصحة، هي يوم 4 أبريل 2019. الوفاة كانت مفاجئة بالنسبة لنا. طبعا هو مناضل فقدته نقابتنا وفقدناه في الكونفدرالية وفقدناه في فقدته الجزائر، لأنه من مناضل من طراز كبير. عاشرته أنا كثير، فيه كل الصفات وكل المؤهلات اللي تجعل منه نقابي، في إخلاصه، في جرأته، في كفاءته، في النظرة اللي عنده، في التصور اللي عنده للعمل النقابي. إذا نقول باللي ربي يرحمه ويوسع عليه. رانا نستمروا في النضال وفاء لهذه التضحيات، التحديات الكبيرة. قبل عثمان في 2007 والسنة هذه اللي فاتت حسيبة أيضا عندنا عضو
مكتب وطني، بوجريو أيضا في هذه السنة ذوي عنا 3 أعضاء في النقابة، ربي يرحمهم جميعا ومشكورين مرة أخرى. العفو سي صادق، كلمة. والله الكلمات تعجز في بالنسبة لهذا المناضل الفذ. نستطيع أن نقول سي عاشور إدير عرفناه في ساحات النضال، رجل وفي أولا وفي للعمال، وفي لمبادئ والمواعيد، وهذه شهادة كصحفي. وفي لمبادئ ومواعيد، وفي لمبادئه التي يحملها، وفي للنضال على مصالح العمال. إنسان يتميز بالإخلاص، يتميز بالتضحيات، يعني اللي يسكن في منطقة جبلية في بجاية فعلا. ولما يقتضي الأمر أنه يتنقل مرتين 3 في الأسبوع ويجي ويقدم الرأي نتاعو بكل شجاعة، وإنسان لا نستطيع أن نقول لا يجاري في الحق. كلمته يقولها ويقولها بصوت عالي. فقدته الساحة النقابية. كان رغم اختلاف الآراء في كثير من القضايا، لكن هو كان من رأيه لما يكون قضية نتاع الجمع، قضية الجمع، أنه استطاع أنه من الناس اللي أعطوا دفع لإنشاء الكونفدرالية رغم الاختلافات الموجودة في إطار النقابات، لكن كان يؤمن إيمان كبير جدا بأن القوة تكمن في الجمع في إطار التكتل. ومن المساهمين يعني بقوة في إنشاء كونفدرالية النقابات الجزائرية، عليه رحمة الله. أشكرك السيد صادق زيري رئيس الاتحاد الوطني للعمال التربية. أشكر كذلك السيد زبير وين الناطق الرسمي باسم الكلا. عارف أنه المصاب جلال هذه سنة بعد وفاته. شكرا لكما في هذا البرنامج. إذن بهذا نختم برنامجكم العاشرة نوميديا. ألقاكم في برامج لاحقة وفي وضع أفضل للجزائر بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله.